السلام عليكم. اليوم غنشوفوا في هذا الفيديو واحد دي كلوز في لا كوموند سيلكت اونيون انترسكت و اكسبت. باش نشرحوا هاد الثلاثه ديال لي كلوز ديال لي كوموند اللي بغينا نقولوا. عندي هنا جوج ديال لي باز دوني. كاينه مثلا عندي جوج ديال لي ماغازان، عندي ماغازان كازا وماغازان غابا، هما جوج ديال لي باز. لاحظوا معايا سيل بلاي هنا جوج لي باز دوني بحال اللي كنجريو حنا دابا جوج ديال لي ماغازان مختلفين افيك لا ميم باز دوني. زعما عندي اون باز في الدار البيضاء مثلا في كازا وعندي اون دوزيام باز في غابه. نشوفوا لي شيما لو ميم شيما. نتوما لاحظوا معايا سيل بلاي، ها هو ميم شيما. هذه لا جيستيون ديال لي كوموند في زعما عاده ملي كنكونوا في اونتربريز باش نديروا لا جيستيون دو كوموند كيخصنا هاد لي طابل هادو. اوكي غادي نلقى لا ميم بيان لو ميم شيما ريلاسيونيل غنلقاه عاوتاني في لا باز ديال الغابه. هما لي ميم تابل. اوكي مزيان. شنو الهدف ديالنا؟ الهدف ديالنا مثلا بغيت نعرف لي كليون اللي عندي في الدار البيضاء واللي عندي في الرباط. كي غندير؟ غادي نكري اون نوفيل بوكيت بحال هكا وغادي نكتبوا لا بروميير كوموند. مثلا انا نمشي نشوف مثلا شنو هما لي كليون اللي عندي في غابه ولي كليون اللي عندي في كازا. باش يمكن ندير هاد العمليه غنكتب لا كوموند سيليكت ايطوال فروم. خصني نمشي لا باز دوني ديال كازا مثلا ولا ديال غابه. انا لا باز دوني سميتها كوموند او بيان ماغازان بلوتو. ها هي ماغازان هما بجوجهم ماغازان كازا. اوكي بوان دي بي او داتاباز اونر. اوكي بوان وكنلقى هنا لي طابل ديالي ديال لا باز دوني ديال كازا. مثلا غنعزل لا باز دوني ديال نعزل لا طابل كليون ديال كازا ونقارنها. نتوما غادي ندير لا ميم شوز، غنقول له سيليكت ايطوال فروم ماغازان مثلا غابا. ها هي ماغازان غابا بوان دي بي او بوان كليون. ها هي لي دو طابل ديال لي دو باز دوني. ندير اكزيكوتي. لاحظوا معايا سيل بلاي، هنا كنشوفوا le résultat ديال لي دو باز. اذا في كازا بلانكا هما لي كليون ديال كازا. انا بغيت نبسط هنايا الاسماء ديال لي كليون، سميتو كليون كازا 1 كليون كازا 2 انسي دو سويت. بالنسبه لي زادريس لا ميم شوز اكسيتيرا. وبالنسبه لكازا الغابه كيف ما كتشوفوا معايا عندي كليون غابه 1 كليون غابه 2 انسي دو سويت. دونك عندي 5 ديال لي زونغيسترمون، زعما 5 ديال لي كليون في كازا وعندي 4 ديال لي كليون في رابا. مثلا انا بغيت دابا نشوف بغيت نعرف مثلا بغيت لي دو على فوا. بغيت لي دو على فوا. كي غندير هنا سيل بلاي غادي نمشي وغادي نزيد واحد لا كوموند. الا مشيت حتى زدت هنايا مثلا نزول هاد لي بوين فيرغول. اوكي ونجي لهاد البلاصه هادي ونكتب اونيون. نكتب اونيون. هاد لا كوموند اونيون شنو هو الدور ديالها؟ هاد لا كوموند اونيون مثلا بحال اللي عندي هنايا كيف ما كتشوفوا معايا عندي جوج ديال لي زونسومبل ياك. الا درت اونيون انا سيتادير غادي ناخذ لي دو على فوا. اوكي دونك غادي افيشي ليا لي دو زانفورماسيون، سيتادير لي زانفورماسيون اللي كاين في كازا و لي زانفورماسيون اللي كاين في غابه. نمشي نشوفوا هادشي هذا شنو غادي يعطينا كوم ريزولتا. اكزيكوتي بحال هكا. اذا لاحظوا معايا سيل بلاي هو عطاني لونسومبل ديال لي كليون اللي كاين في كازا. لاحظوا معايا سيل بلاي راه عندي 9 انغيسترمون. 9 قبيله راه قلت لكم كاين في الدار البيضاء 5 وكاين في الرباط 4. اذا هنا كنلقى كاع لي كليون ديال كازا هما وكاع لي كليون ديال غابه. اوكي مزيان. هاد لا كوموند هادي ممكن ان مثلا بغيت نشوف انا غير جوست مثلا لو نون لادريس تليفون ديال لي كليون بلا ما نقول لي يجيب لي كاع لي زانفورماسيون. في هاد الحاله هادي ندير هنا كوبيي. اوكي ونجي وندير كولي، ولكن ا كونديسيون هاد ايطوال غنعوضها مثلا بلو نون فيرغول مثلا ادريس تليفون باغ اكزومبل ايميل. اوكي
الوغ لاحظوا معايا خصني نصاوب لا ميم شوز، خصهم يكون عندي لي ميم تابل تقريبا لي ميم ستركتور. الوغ غادي ندير لا ميم شوز هنايا، نو ادريس تليفون اي ايميل الوغ نمشيو نشوفوا هادشي علاش غيعطينا كوم ريزولتا. ولاحظوا معايا راه درت اونيون هنايا في الوسط، دونك غادي يعطيني هنايا لي ميم ريزولتا. اوكي غير هنا بطبيعه الحال كنلقى غير لو نو ادريس تليفون اي ايميل، دونك ما درتش ايطوال تدير ما يعطينيش كاع لي زونغوجست كاع لي كولون الا بغيت نقول. اوكي دونك هادي نورمالمون هاد اونيون كتبين ليا كاع المعلومات اللي كاين في لا بروميير تابل. مثلا انا قلت كليون اللي كاين في كازا، وكاع المعلومات اللي كاين في كليون ديال غابا، ولكن سيل بلاي سون دوبلون. الوغ كيفاش زعما سون دوبلون؟ الوغ نمشيو نشوفو سيل بلاي كي غنديرو هاد العمليه هادي. الوغ نحاول ما امكن نزيد باغ اكزومبل ان انغيسترمون في لي دو تابل. الوغ باش نزيد هاد لي زونغيسترمون غادي نكتب لا كوموند سويفونت، غنديرو insert into اوكي مثلا magasin rabat .dbo .client اوكي .client. alors .client وندير هنايا values. alors نمشي نزيد لي زانفورماسيون. مثلا عندي واحد لونتربريز سميتها انفوتيك هي هاد الكليون هذا. مثلا لادريس ديالو هي افوني محمد 5 تازا. اوكي مثلا التليفون ديالو نديرو مثلا 06 61 اكسترا ان نيميرو دو تليفون كلكونك. اوكي نديرو فيرغول وناخد ان ايميل مثلا infotech infotech.ma et je ferme. ونزيد حتى لا فيل الا بغيت. الا بغيت نزيد لا فيل، بون انا عندي بليزيور فيل. هانتوما سيل بلاي الا جيت لهنا ودرت سيليكت ايطوال فروم الوغ magasin rabat .dbo .ville لاحظوا معايا. الوغ نمشي نسيليكسيوني هاد لا لين هادي اي جيكزيكوت. بون لاحظوا معايا انا عندي هادي لا طابل فيل اللي كاينه في غابه. درت تازا 1 طونجي 2 اي انسي دو سويت. سيتادير انا في هاد لانسيرسيون انا غنزيد هنايا الاي دي فيل ديالي. وعلا زدت هنا الاي دي فيل لان في لو شيما كما كتشوفوا معايا عندي هنايا اون ريلاسيون ما بين لا طابل فيل اي لا طابل كليون. الوغ عندي هنايا اي دي فيل هي لا كلي بريمير، و اي دي فيل اللي عندي في لا طابل كليون هي لا كلي اترونجير. وراني درت لا ميم شوز بالنسبه لكازا وبالنسبه لغابه. دونك انا نقول لي هذا السيد هذا كيسكن في تازا، دونك ندير كوم سا لا كلي بريمير. الوغ ندير لا ميم شوز سيل بلي هانتوما كوبي كولي. اوكي او ليو باش نمشي للماغازان ديال غابه غادي نصاوب هذا ماغازان ديال كازا كوم سا. دونك انا زدت لو ميم كليون في كازا اي غابه. الوغ جيكزيكوت هاد لي دو كوموند اكزيكوتي كيما كتشوفوا معايا. ها هي اون لين افيكتي، سيتادير راه زدت نفس العمليه. الوغ الا مشيت لا بروميير كوموند اللي كتبنا مثلا سيليكت نو ادريس تليفون ايميل فروم ماغازان كازا .dbo client union select nom adresse téléphone email from magasin rabat .dbo client. alors j'exécute. alors لاحظوا معايا s'il vous plaît هنا شنو عطاني. alors نشوفوا en bas لاحظوا معايا ولاو عندي 10 ديال لي زونغيسترمون. اوكي وعندي هنايا انفوتيك. اوكي انفوتيك هي en bas ولكن ما عاوداش مرات. يلا مصايبين حنايا معاوده اون سول فوا. الوغ الا بغينا نشوفوا مثلا كون درت هنايا اونيون اول، لاحظوا معايا اونيون اول، هنا نقارنوا سيل بلي ما بين اونيون بوحده و اونيون اول. الا قلت له اونيون اول ودرت ليكزيكسيون بحال هكا لاحظوا معايا سيل بلي انفوتيك هي كتعاود جوج مرات. اوكي
سيتادير دابا شنو فهمنا من هذا الشيء هذا؟ ولاو عندي 11 لي زونغيسترمون، سيتادير ولاو عندي 11 لان زدت انا جوج ديال لي زونغيسترمون على 9 اللي كانوا عندي قبل، دونك ولاو 11. دونك الا قلت له اونيون اول كنقول له جيب لي كاع لي زونغيسترمون اللي كاين في كازا ديال كليون، زعما تو لي كليون دو كازا اي تو لي كليون دو رابا افيك دوبلون. دونك الا بغيت نقول ليه افيك دوبلون راه خصني نقول له اونيون اول. الا بغيت مثلا نقول له سون دوبلون غندير اونيون كوم سا، نقول له اونيون بحال هذا الشكل. الوغ جيكزيكوت هوب. الوغ عندي هنايا غير لو كليون انفوتاك معاود اون سول فوا، الوغ كو هاد لو ميم كليون عندي في كازا وعندي في غابه. طيب بيان. الوغ نشوفوا دابا. الوغ هنا كيف ما شفتوا معايا راني زدت جوج ديال لي كليون، واحد في المغازان د غابا ولوطر في المغازان ديال كازا. كيف ما كتشوفوا معايا راني زدت كاع لي زانفورماسيون. بون انفوتيك هي لو ميم كليون كيتعامل معنا زعما في كازا اي غابا، وزدت هنا لا فيل كيف ما كتشوف معايا كومبلي اترونجير. تري بيان. الوغ دابا سيلو بلي غادي نشوفوا واحد اون دوزيام كوموند من بعد ما شفنا اونيون. غنشوفوا مثلا الا بغيت نشوف شنو هما لي كليون اللي كاين عندي الا فوا في الدار البيضاء وفي الرباط. الوغ هنا غادي نشوفوا اون كوموند اللي كتسمى انترسيكت. الوغ انترسيكت هي كيف ما كتشوفوا معايا سيلو بلي هنايا نعتبر بان ا هي المغازان ديال غابه و بي هي المغازان ديال كازا. الوغ ملي غنطبق انترسيكت غيعطيني غير داكشي اللي كاين ما بين كازا اي غابه، سيتادير كيل سون لي كليون اللي هما الا فوا كاين في الرباط وفي الدار البيضاء. مزيان. الوغ غنشوفوا كيفاش غنديروا سيلو بلي هاد العمليه هذه. الوغ هنا غادي نقول ليه مثلا select nom virgule adresse téléphone et email from. نقول لي جيب لي هادشي من المغازان ديال غابه. نقول ليه هنايا مغازان غابه بوان دي بي او. الوغ مغازان غابه بوان دي بي او بوان كليون بحال هاد الشكل، ونقول له هنا انترسيكت هاهي الانترسيكسيون. ونعاود لا ميم شوز select nom virgule adresse virgule téléphone et email from المغازان ديال كازا. نقول هنايا مغازان كازا بوان دي بي او بوان كليون. ونشوفوا شنو غادي يعطينا هنايا كوم ريزولتا. الوغ جو سيليكسيون و اكزيكوتي. طيب بيان. اش كيقول لي هنايا؟ تيقول لي انفوتيك هو لانترسيكسيون ما بينات ماغازان د غابه في لا طابل كليون اي ماغازان ديال كازابلانكا. سيتادير بطريقه مبسطه هي ان هاد انفوتيك هو راه كليون في نفس الوقت عندنا في الدار البيضاء وفي الرباط. دونك شنو درت هنايا؟ درت لا كوموند انترسيكت. اوكي انترسيكت كيف ما شرحت في الشيما. دونك هنايا انترسيكت هو داكشي اللي ما بينات كازا اي غابه على فوا. اذا الا جبنا هنا انفوتيك هي الشركه اللي كنتعاملوا معها في الرباط وكنتعاملوا معها في كازا. دونك هي لا كوموند انترسيكت. وراني قبيله راني زدت هاد انفوتيك في المغازان ديال غابه والمغازان ديال كازا بلانكا. تري بيان. الوغ كاينه اون تروازيام كلوز هي غنقول ليه مثلا شكون هما لي كليون اللي ما عنديش زعما ما مشاركينش معنا لا في الدار البيضاء لا في كازا. الوغ هنا غادي نزيدو اون كوموند اللي كتسمى لا كوموند اكسبت. هانتوما لاحظوا معايا سيل بلي غادي نعاود لا ميم شوز نقول له كوبي كولي هنا بحال هاد الشكل، وغادي نعوض انترسيكت باكسبت. هاهي اكسبت. ندير ليكزيكسيون. لاحظوا معايا سيل بلي نقول له اكزيكوتي. هو عطاني هنايا لاحظوا معايا قال لي الوغ اكسبت هما كيجيب لكم كاع لي زانفورماسيون ديال لا بروميير طابل، ولكن ما كيجيب ليش شي حاجه اللي ما كاينه في لا طابل كليون ديال كازا وفي لا طابل كليون ديال غابه. غنشرحها بواحد الشيما. هانتوما لاحظوا معايا سيل بلي هذه هي اكسبت. اوكي هذه هي اكسبت.
الوغ اكسبت كيف ما كتشوفوا معايا سيل فو بلاي، هيا سيل فو بلاي. الوغ اكسبت هي كيجيب ليا كاع لي كليون ديال غابه، ولكن لي كليون اللي كاين في غابه وفي كازا ما كيجيبهمش، زعما لانترسيكسيون. اوكي دونك هذه هي اكسبت سيل فو بلاي، كنقول يجيب ليا كاع داكشي اللي كاين في لا بروميير طابل اكسبتي هذاك الشيء اللي كاين في لا دوزيام طابل اي لانترسيكسيون بيناتهم. اوكي اذا نمشيو نشوفوا سيل فو بلاي هنايا. لاحظوا معايا ملي كنقول له اكسبت، لاحظوا كيمشي كيجيب ليا غير لي كليون اللي كاين في الرباط، ولكن انفوتيك ما جابوش. اوكي مثلا الا قلت ليه هنايا انترسيكت، لاحظوا معايا هنا كيجيب ليا انفوتيك، هذيك الانترسيكسيون ما غادي تجيش هنايا. لاحظوا معايا غنقول له هنايا اكسبت، ها هو جاب ليا غير لي كليون ديال الغابه، ولكن ما غيجيب لياش لي كليون ديال كازابلانكا وداك الكليون اللي ما بيناتهم بجوج، سيدا اللي كاين في الدار البيضاء وكاين في الرباط. الا قلبت دابايا بلاصه غابه نقول لك كازا، بلاصه كازا نقول لك غابه. لاحظوا معايا سيل بلاي، غنجي هنا نقول لك كازا ماغازان كازا، وهنا غنقول ليه ماغازان دو غابه. هاهي اون اكزيكوتي. الوغ دابا شنو غيدير؟ غيجيب ليا لي كليون اللي كاين في كازا، ولكن ما غيجيب لياش لي كليون اللي كاين في الرباط وهذاك الكليون اللي بيناتهم. لاحظوا معايا هو جاب ليا غير لي كليون ديال كازا، هذاك انفوتيك واخا هو كاين في كازا ما بينوش ليا. اذا هنا سيل بلي كنحترموا هذا الشيما هذا، شتي كنقول ليه يجيب ليا غير اللي كاين في الرباط، ولكن ما يكونش في الرباط وفي الدار البيضاء، وهذوك اللي في الدار البيضاء ما يكونوش فيس فيرسا. دونك على حساب نتوما شنو درتو في لا بروميير كوموند ديالكم. اوكي طيب بيان. دونك هذا هو الفرق ما بينات هاد انترسيكت وما بينات اكسبت. واخا كاين بعض الاسئله بعد النوبات كيبقاو يتوضعوا، هي ان واش ممكن اننا حنا بهاد لي كوموند انترسيكت واكسبت وهذا ممكن نديروا لي جوانتور؟ بيان سور كو وي ممكن نديروا لي جوانتور. الوغ انا سيلو بلي غادي نحترم لو شيما كيف ما قلت. الوغ عندي فيل وكليون، كاين هنايا كلي اترونجير avec لي بريمار في لا طابل فيل و كلي اترونجير في لا طابل كليون. بون الوغ نمشي ندير اون جوانتور. الوغ نديرو هنايا اون جوانتور. لاحظوا معايا سيليكت. الوغ سيليكت مثلا نقول ليه باغ اكزومبل سير جيب لي لو نون، هيا لو نون ادريس ايميل، هيا ولكن نقول ليه جيب لي لا فيل، هيا لا فيل فروم. الوغ هنا سيل بلاي غنقول ليه جيب لي لي دو طابل. لاحظوا معايا سيل بلاي غنمشي نقول ليه هنايا ماغازان غابه دي بي او، هيا كليون ونسميها سي 1 كوم سا، ونقول له فيرغول، ونقول له عاوتاني ماغازان غابه، ولكن نديرو هنايا دي بي او بوان فيل. اوكي رد السطر انا هاد فرون باش يبان لكم مزيان شنو كنعمل. دونك انا جبت هنا ونسمي هذه في 1. دابا في 1 كنعتبروها هو الماغازان ديال غابه. اوكي الوغ ونديرو هنايا مثلا نقدر نديرو اون جوانتور، نقول له وير. الوغ وير سي 1 بوان اي دي فيل، هادي لا كلي بريمير كتساوي في 1 بوان اي دي فيل. ها لا جوانتور ديالي. الوغ نمشي نيكزيكوتي هادشي هذا كوم سا، نقول له اكزيكوتي. ها هو كيجيب لي هنا لي فيل، شتي ها هو لو نون ادريس تليفون ايميل اي لا فيل. الوغ هادشي بالنسبه للغابه. واش ممكن نصاوب عاوتاني بالنسبه لكازا ونطبق لي كوموند اونيون كاع لي كوموند اللي شفنا؟ الوغ ها نتوما لاحظوا عاوتاني غادي نقول له كوبي كولي، ولكن غادي نغير هنايا ماغازان ديال غابه ماغازان كازا، ماغازان كازا على هذا الشكل. لا ميم شوز ايسي ماغازان كازا، هاي ولكن غنسمي هذا سي 2. لي زالي انا غنبدلهم هنايا، ندير هنايا في 2. الوغ سي 2 في 2 في 2 اي في 2 هادي ديال كازا سيل فو بلي. اوكي الوغ تري بيان. الوغ دابا نحاولوا نزيدوا لي كوموند، مثلا ندير هنا اونيون باش نشوفوا واش يمكن لنا هاد لا جوانتور تخدم. الوغ نسيليكسيوني اي جيكزيكوت. تري بيان. الوغ كيف ما كتشوفوا معايا سيل فو بلي هنا
مشيت جبت 10 دي زونغيسترومون بحال ليكزومبل ديال قبيله. مشى جاب لي كاع لي كليون ديال كازا، اوكي، وجاب لي لي كليون ديال غابه. ولكن انفوتيك حنا كنعرفوا بان انفوتيك سي ان كليون اللي كاين الا فوا كاين في كازا وغابه، جابوا لي مره واحده. الا بغيت يبين لي دو فوا شنو قلنا كندير اونيون اول. اذا ممكن انني نستعمل لا ميم شوز. هانتوما جيكزيكوت، ها هي انفوتيك كاينه هنا، هادي ديال الرباط وهذا ديال كازا. واخا نزول اونيون ونعوضها مثلا بانترسكت. انترسكت اذا شنو غادي يجيب دابا؟ يجيب غير الكليون اللي كاين في الرباط وفي كازا. زعما نورمالمون خصو يعطيني انفوتيك، ها هو انفوتيك اللي جاب. دابا نقول ليه سير جيب لي هادوك لي كليون اللي كاين في الرباط، ولكن لي كليون في كازا ما تجيبهمش، والكليون اللي كاين في الرباط في كازا ما تجيبهمش. اذا شنو غندير هنا؟ غنقول له اكسبت. اكسبت الوغ جيكزيكوت، ها هو مشى جاب لي غير لي كليون ديال غابه. كون بغيت نقلب عاوتاني هادشي غيمشي يجيب لي غير لي كليون ديال كازا. راه كنظن بلا حنا فهمنا دابا لوبجيكتيف ديال هاد لي 3 كوموند. اذا سيلو بلاي كاين فرق ما بين لي 3 كوموند. الوغ شنو قلنا سيلو بلاي؟ عندي هنايا لونيون كيمشي كيجيب لي لي كليون ديال كازا وديال غابه، اوكي. الوغ هاد لي كليون ديال كازا وديال غابه الا درت اونيون ما كيجيبليش لي دوبلون، سيتادير كو هذاك انفوتيك اللي حنا سجلنا في لا طابل ديال الرباط ولا طابل ديال كازا غيجيب ليها مره واحده. دونك الا بغيت يجيب لي لي دو فوا خصني نقول ليه اونيون اول. مزيان. شفنا انترسيكت؟ انترسيكت قلنا كيجيب غير دوك لي كليون اللي كاين الا فوا في كازا اي غابه. وشفنا لا ديرنيير كوموند هي اكسبت. الوغ اكسبت قلت كيجيب لي مثلا غير لي كليون ديال غابه، اكسبتي زعما دوك لي كليون اللي ما كاينينش، زعما اللي في كازا ما كيجيبهمش، وفي نفس الوقت هادوك لي كليون اللي كاين في الرباط في كازا حتى هما ما كيجيبهمش. ونتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي 3 كوموند، اوكي. ونتمنى انكم زعما تابوناو معنا باش يمكن لكم توصل لكم كاع لي فيديو جداد اللي غنصاوب ابري.